السلام عليكم خوتي، اليوم جيت نوريلكم كيفاش تضفروا. Première étape، لازم يكونوا صباعتيك هكا قبالة، واحد كبير وواحد صغير، ولسانك لازم هكا يطلع ها ها ها. وكي تطوى وكي ديروا تنسفوا النفس لازم تتدربوا عليها. بعد لازم كي تنسفوا ما تنسفوش fort، نفسو بالعقل، انت خرجوا النفس بالعقل. ها ولا كاين ناس تاني كيصفروا هكا. ها bon انا ما نعرفش نصفر هكا ولا هكا ولا هكا، لا انا لازم نصفر هكا. J'espère que عجبتكم la vidéo، ولا ما عجبتكمش غير abonnez معنا خاطر بداو يجوني فيديو جدد. هيا bye bye.